السلام عليكم يا صديقتي. وعليكم السلام. هل يمكنك إخباري عن المنصوبات؟ بالتأكيد. خبر كان، اسم إن، المفاعيل، ظرف الزمان والمكان، الحال، التمييز والمستثنى، والمنادى. المنادى؟ وما هو المنادى؟ حسنا، سنتعرف على أحذيته اليوم مع معلمتنا إنعام البطريخي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه أجمعين. بارك الله في حياكم الله. اليوم سنحكي حكاية. يلا. كان يا مكان ما يحلى الكلام إلا بالصلاة على النبي العدنان. صلوا على رسول الله. كان هناك أسرة تعيش في سعة وهناء واسمها النداء، وكان لها من الأبناء 5، منها ما هو للقريب ومنها ما هو للبعيد ومنها ما هو للقريب والبعيد. الهمزة وأي تعتبر للقريب. للقريب. إذا الهمزة وأي تعتبر للقريب. أما أيا وهيا فهي لنداء البعيد. إذا أيا وهيا لنداء من؟ البعيد. نداء البعيد. وكان هناك أداة تعد للبعيد والقريب معا. ما هي؟ ياء. الياء. إذا الياء للبعيد والقريب. كان لهذه الأدوات أب ويسمى المنادى. من تعرف لي ما هو المنادى؟ من تعرف يا آسيا؟ هو الاسم الذي يذكر بعد أداة النداء. إذا المنادى هو الاسم الذي يذكر بعد هذه الأدوات. تزوج المنادى من فتاتين وسميتا حالتين، وأنجب منهما الأبناء والبنات. إذا تزوج من البناء والإعراب. إذا ما هي حالات النداء؟ ما هي حالات النداء؟ البناء والإعراب. إذا حالات النداء البناء والإعراب. أنجب من الإعراب 2 ومن البناء ولدين. من الإعراب أنجب الشبيه بالمضاف والمضاف. عندما أقول يا واسعا علمه بوركت. أين المنادى هنا؟ المنادى هنا واسعا، وأداة النداء يا. هنا واسعا هي المنادى الشبيه بالمضاف. ولكن عندما أقول يا عبد الله، يا عبد الله، يا عبد الله أقم صلاتك. فما نوع هذا النداء؟ هذا اسمه نداء مضاف. إذا هذا هو النداء المضاف. أما من الزوجة الثانية فأنجب أيضا ولدين، هما النكرة المقصودة والعلم المفرد. عندما أقول يا علي، إذا النكرة المقصودة والعلم المفرد. النكرة المقصودة والعلم المفرد. عندما أقول يا علي، يا علي، من تكمل لي الجملة؟ يا علي اجتهد. أحسنتي. يا علي اجتهد. أين المنادى؟ المنادى هو علي. إذا المنادى هو علي. طيب
إذا هو هنا مبني على ماذا؟ على الضم. إحنا نقول أنا زوجة البناء مبني على الضم، لكن نقول في محل نصب. أما الإعراب فكان مباشرة منصوبا. وعندما أقول أنا لا أعرف قام، أريد أن أنادي هذه الطالبة ولكن لا أعرف اسمها، وأريد أن أناديها فأقول يا فتاة مثلا أو يا طالبة، يا فتاة أقبلي. ما نوع النداء هنا؟ أيوة نكرة مقصودة. مقصودة. أنا قصدت هذه الفتاة، قصدت هذه الطالبة أن أناديها، لذلك سمي بالنكرة المقصودة. إذا درسنا كان ماذا؟ النداء. ومن رب الأسرة في النداء؟ المنادى. وما هي أدوات النداء؟ أدوات النداء الهمزة وأي للقريب وأيا وهيا للبعيد ويا للقريب والبعيد. كم فتاة تزوج المنادى؟ إذا حالات المنادى حالتان، وهي الإعراب. من أنجب من البناء؟ من أنجب من البناء؟ العلم المفرد والنكرة المقصود. ومن أنجب من الإعراب؟ ومن أنجب من الإعراب؟ أحسنتن جميعا. الآن يا سادة يا كرام لنرى ما استوعبتهن من هذا الكلام. طبعا الآن عن طريق أعواد المثلجات سيتم اختيار الطالبات. الرقم 16. من الرقم 16؟ تفضلي. لا تعالي من هنا، ابعدي عن السنة. شوف بس رقم 1. أين العلبة رقم 1؟ أحسنتي. هو الشخص، هو الاسم الذي تستخدم إليه هو أداة النداء للقريب والبعيد. يأتي بعد أدوات النداء. إذن هو الاسم الذي يأتي بعد أدوات النداء. أحسنتي بارك. حيوها. استلمي جائزتك من فضائية اللغة العربية. استلمي جائزتك من فضائية اللغة العربية. بارك الله فيك. الرقم 32. الرقم 32. لا. أين السهم؟ ركزي فيك يا نعم. حظا أوفر، حظا أوفر، حظا أوفر، حظا أوفر. الرقم 8. الرقم 8. الرقم 8. الرقم 8. أيضا حظا أوفر، أيضا حظا أوفر. الرقم 24. الرقم آسيا. تفضلي يا آسيا. حيوهم زميلاتكم. الرقم أيضا 1. الرقم 1 في الدائرة 1. اختاري من الكأس رقم. إذن في الكأس رقم 1 كانت سؤال آسيا. ما حالات البناء؟ ما هي حالات البناء؟ مش الشبيه المضاف. البناء. العلم المفرد والنكرة المقصودة. أحسنتي حيوها. سؤال أخير. سؤال أخير رقم 3. سؤال أخير رقم 3. سؤال أخير رقم 3. عفوا. حظا أوفر. سنختار رقم أخير 14.
رقم 2. اختاري من الكأس رقم 2. ما أدوات النداء للبعيد؟ البعيد هي أيا ويا. أيا وهاي أحسنتي، حيوها. بارك الله فيكم. الآن يا جماعة، يا طالباتي، يا غاليات، لنكمل درسنا لهذا اليوم بعرض الأمثلة التي تحاكي هذا الدرس.